صراحة احسن track في نظري بالتجربة الشخصية المتواضعة ديالي في ال domaine د الراب، احسن track حطو طيفلو هو برم شعل كمي، من ناحية الصوت، من ناحية الجودة التصوير، من ناحية الكليب، من ناحية les paroles، من ناحية ال flow اللي كان دخل فيه new school ودار بزاف ديال الاتواش في داك ال flow. كلشي ناضي في داك ال track، حسن تا من داك برم برم برم. المهم الناس اللي كيفهموا في ال domaine هذا، الناس ديال l'ego trip وكدا، عارفين بلي هذاك برم شعل كمي احسن track عند الطفلو. اما دوك الناس البكايه ويا ليلي ويا عيني وفيزال ميلانو ما غيفهموش هادشي. اغتصاب في كاع المظاهر راه مجرمين حنا، حراده باختصار في كاع المناطق، ثق بيا ثق، سقسي اللي عرفنا، ما طيحش في اكبر غلط، كحز وقضي غرض، راه حنا هما الغرق باش سباتك ماماك. انا مريض وبراقي ونمرضك معايا ونعطيك الفن الراقي ونخليك معايا.